السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، ربي يحفظكم شباب. طبعا هاي الفيديو راح تموتون من الضحك. طبعا هاي الصورة ومركبين عليها اشكال والوان، كل من يعطي الشيء النكهة اللي فيه. خلينا نشوف هاي النكهات الحلوة العراقية البسيطة الكوميدية. خليكم الفيديو. اول وحده ايش كاتبه؟ كاتبه ريال وبرشلونه. طبعا لا يزعلون جماعة الريال، جماعة برشلونه، يقول لك انا اريد فوق. اللي فات مات، عفى الله عن سلف. سأتزوج عن قريب. الزواج لو يفيد كان فاد اهل القبور. اخذوا نصيحة بني، تحياتنا البني. Okay. انه امر مريب، هذا مثير للدجل. يا مسلمين، اين المرحاض؟ وين ازرب؟ اكيد. تحكي صدق انت؟ انت صديقي المقرب، انت ابوي ما جابت امي. ماذا فعلت يا ولدي؟ هاي سويت ابن الزربان، اليوم اصمت ابوك. لقد مات ليلى صبح يابس. طبعا هاي العراقيين يعني عندهم يعني سوالف، الله اكبر. غسول وجه، صابونة رقي. انا احب كريستيانو رونالدو، احب يونس محمود. تحياتنا ليونس محمود، يعني يوم ما يحب يونس محمود ما دام بنين تحبها. هذه حقيقة لا يمكن انكار. اليوم حنروح للمول نشتري، اليوم اجرب بالسوق زار مستنى مرات البنين. سأتركك للزمن وستعود لي، اخلي ام عباس تيجي ببيتك. ويلي من جماعة السحارة طبعا، ام عباس، ام عباس، جماعة السحر. يعني شكو شي سالفة سحر، معوذات، هاي السؤال تلقاها باسم ام عباس. تحياتنا لكل وحدة اسمها ام عباس. ميسي رونالدو، لك حقير، شبيك ابن القندرة؟ اريد اتزوج بالعباس ابو فاضل، اذا ما تعطوني القسمة اهجمكم هجم. انطوها القسمة بنين، يمتى تتزوج؟ بالعباس ابو فاضل، لا ما حد طال القسمه، بالعباس اخليكم وجهك. من تقول لي صدقني والحمزة ابو حزامين الحلفان مهم، حلفان كارثة العراقي. شكرا جزيلا، رحم الله عن ديش رضعته. شفتوا مول المنصور، سوق العورة. طبعا سوق العورة ما شايفه، سوق العورة راح ابحث عليه واشوفه. طبعا الشباب خليت لكم البحث هذا، هاي الصور من سوق العورة. شبيك شبيك رحمة الدين؟ قرايب الناس قرايبي، احترم وجهة نظرك، تسكت لا احط النعال بحلقك. احترامي ياتي للمشاهدين. Okay. كاديلاك سايبة. الجو حار جدا اليوم، اليوم الحار يقول المطي. اطفالي فروخي. طبعا هنا اكو شغلات كلمات يعني احس مو لائقة، واتعجب على اكو اشخاص يقولون انه مو لائقات. يا اخي طورهن، اكو تطوير، طورهن ما بيه شيء. يعني هسه هنا شفتوا فرق الكلام. المهم كل من وبيت العايش بيه. وجهك بدون مناسبة، وجهك من عندك مناسبة. طبعا لهنا انتهى الفيديو شباب، تحياتي لكم، اتمنى استمتعتوا بالفيديو. فيديو قصير حلو مميز، اللي عجبه يخلي لايك، واللي ما عجبه هم يخلي لايك. تشاو، والله مشاهد الفيديو لحد الان ما يخلي لايك. تحياتي شباب، لايك بروح المرحوم.